عبد الخالق الشريف رئيس جمعيه الشريف في تركيا الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله هذه العوبه هؤلاء مثل الطفل ياخذ لعبه ثم يكسرها ثم يصلحها مره اخرى ثم يكسرها ثم يصلحها مره اخرى وهكذا اصبحت ما يحدث في مصر الان مثل هذا هؤلاء الاطفال الذين يلعبون على شاطئ البحر بالرمال في اوائل الخمسينات من القرن الماضي اراد عبد الناصر ان يحصل من شيخ الازهر الشيخ محمد الخضري على ان الاخوان جماعه ارهابيه ايضا وجماعه باطله فهذا الشيخ محمد رحمه الله عليه صعد على منبر الازهر وقال لقد عشت حياتي كلها لا أقول إلى الحق وأنا يكفيني كسرة خبز وشربة ماء أفبعد هذا العمر الذي أفنيته في تعليم الشرع أكذب وأقول لقد عرفت الأخوان وهم جماعة متميزة وجماعة ربانية وجماعة وسطية وجماعة عدل وهذه استقالتي من كل مناصبي ومرت الحياة وقبض عبد الناصر على الإخوان وجاء عام 65 وأخرج شيخ الأزهر كتابا قال الإخوان خوارج وأنهم يستحقون القتل ثم جاء السادات وأصلح الإخوان وقبل الإخوان واعترف بهم وكان لهم مجلة وكان لهم مركز عام ثم حسن مبارك مشي على هذا ثم بدا يضيق عليهم هذه لعبه هذه ليست حقائق الاخوان في العالم كله العالم كله في اخوان انجلترا أبت ان تجعل الاخوان ارهاب امريكا الى الان أبت ان تجعل الاخوان ارهاب ولكن يا بلادنا العربيه التي يحكمها ديكتاتور لا يرعى الله وعنده علماء سلطه يسيرون خلفه هم الذين يجعلون ارهاب اي ارهاب عند الاخوان ما مسكوا رشاشا ولا سلاحا يوما ما يامرون يا بالمعروف وينهون عن المنكر يريدون ان يقيموا شرع الله هل هذا اصبح ارهاب هذا سؤال عليهم هم ان يجيبوا عليه صحيح. هذا معروف في التاريخ الاسلامي قديما في حاجه اسمها علماء السلطان يسيرون في هواه ما يريده يفعلونه كل هذه معروف أناس نسأل الله العفو والعافية يبيعون أخراهم بدنيا غيرهم وهذا باطل معروف الشعب يعرف الإخوان جيد الإخوان كالشريان كالشرايين في الجسد ما من قرية ما من شارع ما من حي إلا فيه أفراد من الإخوان كانوا يقومون على علاج الناس وتقديم المساعدات وتعليم الأبناء بالحكمة والموعظة الحسنة وكان لهم مدارس إحنا كان عندنا مدارس كان ضباط أمن الدولة يأتوا بأولادهم إلى مدارسنا يبقى كيف نكون إرهابيين ونحن كنا نعلم أبنائهم وكنا نربيهم وكنا نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر بالخير وبالأخلاق الإخوان يا أخي هم نموذج إسلامي صحيح لا لا يقبلون تجريح الافراد والهيئات ويسمون فوق الخلاف الفقهي ويبتعدون عن التشدد لا نكفر احد ولا نبدع احد ولا نفسق احد الا بضوابط الشرع يبقى كيف يكون هكذا؟ لا يمكن لكن هم حينما انتهت بهم الحيل ولم يجدوا اي طريق يحارب الاخوان ذهبوا الى هؤلاء العلماء بس اذا حرمان من الاهل ومن الاولاد وحرمان من العلاج وحرمان من التعلم وحرمان من القراءة وحرمان من التعبد كما يجب وحرمان من الدعوة إلى الله وحرمان من الأكل الجيد ظلم ظلم من فوق ظلم أمراض كثيرة كثير ماتوا كثير ماتوا كثير ماتوا لانهم لا يعالجون ولا يتركونهم يتعالجوا على حسابهم في السجون اكثر من ستين الف السجون حجرة مثل هذه ربما يبيت في عشرة كيف يتنفسون وكيف يكون احوالهم لو جاءه اي واحد مرض اعدى الجميع ماذا نفعل اكثر من ستين الف في السجون كثير لا يعلنون عن شيء 嗯，来来。